سلام نحولات، مرحبا بكم في القناة. جبت لكم فيديو رمضاني بامتياز، ان شاء الله ينال اعجابكم. قبل ما نبداو الفيديو ما نساوش نصليو على سيد الخلق، الف صلاه وسلام عليه. كالعاده كما هضرت لكم ديجا قبل في الفيديو تاعي، عاونوني بارطاجيو واشتركوا في القناه. انا قناتي فتيه صغيرونه ان شاء الله تكبر بكم. كيما راكم قاعدين تشوفوا من الديكورني، ما تفهموهم بوراك، ما تفهموه طقوس، ما تفهموه والو. المهم حاجه نضمنها لكم قدام ربي، كنت تعملوها تدمنوا عليها. طريقة سهلة وواضحة وضوح الشمس، يعني ما فيها حتى صعوبة، ومكونات جد اقتصادية. نبداو بسم الله. هنا الورق تاع الطقوس شريتهم من برا، 6 ورقات جاوني ب6000، يتباعوا في لي ساشي هادوك. ديجا انا خدمت بيهم وبقاو لي 3 ورقات كيما راكم قاعدين تشوفوا. كل ورقة قسمتها على زوز، وكل ورقة هذيك تقسمتها على زوز، ثم ورقة فيها 4. كيف نفهمكم درك؟ سما الورقه كي نحلها بالمقص كيما الفيديو اللي عملته قبل، حليتها عزوز كيما هكا، وبديك الورقه هذيك تقسمتها الى نصفين. ومن ديكورني عادي جدا، وهنا قليتهم. كميه تاع الزيت قليله، ما نحتاج زيت بزاف في المقله. كيما راك قاعدين تشوفوا نحمرهم برك، واش كيما ندورهم ديكورني، نحشي في نصهم المغرف باش حتى كي تلبس الورقه تلبس واقفه، يعني ما تطبزليش، يعني نقدر نحشيها. طريقة جد سهلة، في الأول تبان لكم صعبة بصح هي سهلة صدقوني. وهنا يعني التقرميشة تاعها يعني حيرتني، ما فيها والو. تقول ما كي تاكلوا في حدشي، جربوها وحدكم وحكموا. يعني ماشي كيما الصورة كيما تذوقوا، جربوها بربي ان شاء الله تنال اعجابكم. هاو عادي جدا كيما تحكم روحها كي بس عادي نقلبها نورمال. هاي ليكم طريقة سهلة، ما يتكسروا ما والو، ما يشربوا الزيت. حط البابي كيما راكم قاعدين تشوفوا فيا درك. عادي لا حتى ما كاه زيت يعني كبير ولا. هنا خساره قرمش ما سمعتوهاش، شوفوا كيما فارغ من الداخل، يعني تحشيوه عادي جدا. ثم دور المغرف، خاطر كون نخليه بلا ما نعمل فيه مغرف من الداخل ولا فرشته ولا يطيح على بعضه، ما نقدرش نحشيوه. شوفوا كيف الطريقه جد سهله. هاوليكم، يعني صراحه نجربوه وحكم وحدكم، ما ياكل زيت ما والو. الزيت غالي العام هذا، ولا ما كانش ما تخافيش تقدري تعقبي رمضان يعني. وعندي فيديوهات بربي ان شاء الله، غير اشتركوا لي باك في القناه وكبروها لي نوريها لكم. عندي طرق جد سهله مقتصده جدا، يعني الزيت كما نقولوا حنا تقدري تقلي كميه قليله، تقدري نعطيك طرق. الزيت تستعملي غير في حوايج يعني ما تكثريش منه كما نقولوا حنا. وهنا حطيت انا رحيت ديجا البصل والثوم بعد كيما راكم تشوفوا، نقلي فيهم كيما يدبالوا. نرمي لي زيبيس تاعي، عندي تابل كزبر وعندي فلفل كحل وملح، وحنحط شويه كبده وشويه دجاج، يعني ما في يديكم. عندكم حطوهم، ما عندكمش بدلهم حاجه خلاف. انا عندي طرف كيما راكم تشوفوا. هنا في نفس التقليه بعد قاعد نقلي فيهم ونقص فيهم المغرف كيما راكم قاعدين تشوفوا. طريقه جد سهله. ثم حبيت نتبل كلش في بعضه، وحبيت نقول المكونات الكل تدخل في بعضها، النكهه نجي واحده. وحطيت شويه كمون، حكم حطيت كبده، كل ما حطيتش الكبده ما نحطش الكمون. ثم ماما ديما تقول لي الكبده يتبعها الكمون. كيما هضرت لكم طريقه جد سهله وبسيطه، وما تديش خلال الوقت صدقوني. ما فيهاش يعني تمرميد وفيها غلا ولا. وهنا في نفس الوقت حطيت بطاطا تاعي شرشمتها، وحطيت العظام يشرشموا كيما كنت تشوفوا. حطيت جبن طازج شريته ديجا، شريته ب5000. البطاطا هنا حربها نسكرفجاها، كل واحد واش يقول، مانيش حابه نمعسها ولا نرحاها كي نقولوا حنا كذا. كيما حبيت نخليها واقفه من الاخر. سهله الطريقه جد سهله، يعني صراحه ما تديش خلاه الوقت. يعني الزيت هنا ناقص خلاه، يعني اصحاب الكوليسترول يفرحوا للوصفه هذه. نستعملوا غير في الليكورني، نحمرهم برك الليكورني واللي هي حمار، وبعد كيما تسخني الزيت وتنقصي عليهم ما ياخذوش خلاه الزيت. وما تحبش تحمريهم، شو كاين يعملوا بابي الومنيوم من الداخل، الطريقه هذه واحده اخرى، ويدهنهم برك زيت دخلهم في الكوشه. باه الورقه تقعد واقفه حتى في الفور. علاه قلت لكم عندي طرق بزاف يعني نعملهم، غير كبروا لي لاشين برك بكم ان شاء الله تكبر. وهنا كيما شفتوا العظام ربيتهم، وربيت البطاطا، حطيت هذيك المتبلات تاع الكبده والدجاج والبصل والثوم ولي زيبيس هذوك الكل، زدت خلطهم مع الجبن الطازج تسويس هكا. ونحشي
نحشي لي كورني بطريقه جد سهله. يعني عندها بوشو دو بيض تجيها سهله، ما اللي ما عندهاش بالمغرفه قهوه كيما حالتي انا. دوك نوريكم الطريقه. يعني الطبخه في يدك، نوعي كيما تحبي بالورق، كل واحد كيفاه يطيب، يعني ابتكارات. بربي ان شاء الله جربوها تولي طريقه معتمده في رمضان. والحشوه في يديكم، كل واحد كيما يحب. كاين اللي يحب ينقص في الكورني، ثم الورقه يتحكم فيها كيما يحب. هاوليكم الطريقه التزيين الاخير ترجع لكم. انا كيما انا شرشمت عظمه خلاف سما وسكرفجتها وحطيت في فمها العظام. كاين يحط الفرماج، كاين كاشير، كاين زيتون. هذه ترجع لكم، هذه تولي وحدكم تتفنوا وتنوعوا. ان شاء الله بك تعجبكم الوصفه. وفضلا ليس امرا اشتركوا في القناه وساهموا في تطويرها بالضغط على الجرس ولا زر لايك. قناتي فتيه ان شاء الله تكبر بكم، يعني بربي الصح وبديك انتوما. هاي لكم طريقه. ما لقيت حتى صوابه بمغرفه قهوه فريتها كيما راقدين تشوفوا. ما يطراو ما والو، خذوها مني جربتها يعني قداه المره. تسمى حاجه كي نحطها نضمنها ودام ربي تجي بنينه. هاوليكم قدمتها مع ليغيم عادي جدا. ليغيم درتو بالخضروات كيما نعرفوه الكل. هاوليكم كل واحد كيفاه يحب يديرها، ونشهيكم في الجنه ان شاء الله. ان شاء الله تنال اعجابكم. كيما درت لكم شرشمت عظمه وغطيت لها وجهها، وهذه ترجع لكم انتوما. سلام، ان شاء الله نتلاقاو فيديو واحد اخر.